الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. تم بعون الله في مدينة تلقيم تحرير مدينة تلقيم من الشبيحة على يد أطفال لواء شهداء إدلب من كتيبة جعفر الطيار وكتيبة أبو الصديق وكتيبة فتح الترجي وكتيبة جوج محمد من لواء شهداء إدلب. تطهير تلقيم من شبيحتون. الله أكبر. الله أكبر. هؤلاء هم شبيحة تلقيم الكلاب عوانيت الأسد.